السلام عليكم، توحشتكم بزاف. لبالكم اليوم وين رانا؟ رانا في ولاية مستغانم. روحوا معايا نديروا جولة في شوارع مستغانم ونحكي لكم على بابا. البارح من جا بابا من الخدمة جاب معاه، باينة راكم تستنوا فيا نقول لكم شو جاب معاه، بصح هذه خصوصية تاع دارنا، ما يليقش نهدروا عليها ولا نحكوها، وما يليقش نحكو تاني مشاكلنا واي حاجة تصرا في حياتنا ولا في دارنا، وما يليقش ماما تصاحبك تجي تسقسيك شكليتو اليوم وانت تخبرها. دير في بالك بلي هذه حاجة من أسرار الدار، ما يليقش تقولها ولا تروح تحكي لصحابك في المدرسة على المشاكل تاعك مع باباك وماماك. ليق تعرف بلي اي حاجة تصرا في الدار هي سر مهما كانت صغيرة، وما يليق تا واحد يعرفها. ليق تعرف بلي ما كانش اللي يبغيك كيما باباك وماماك، وتقد تحكي لهم كاع شا كاين في قلبك حتى لو كان حاجة تزعف.